نواصل الموضوع تاع صلاة الجمعة. نواصل الموضوع الحلقة الثانية هذه تاع صلاة الجمعة. يجب أن نعرف بأن الصلاة المفروضة إذا فرض الله صلاة فإنها تكون محددة ومقيدة من ناحية الوقت وموضح، أي أن الله إذا فرض الله صلاة على الناس يبين لهم وقتها، الوقت الذي تؤدى فيه هذه الصلاة، صباح عشية في الليل وينتا. هذا يجب أن يكون نص من عند الله، أي آية من عند الله في كتابه تبين متى يصلي هذه الصلاة. وكان الله تعالى يدير صلاة في صلاة معينة يعطيك بين وقتها، ما بين الأوقات تاع الصلاة الأخرى المفروضة، طرفي النهار وزلف من الليل إلى غير ذلك. نفس الشيء لو كانت هناك صلاة اسمها صلاة الجمعة لجاءت فرضيتها في الكتاب بآية يبين له وقتها، يبين لك الوقت تاعها. احنا جبنا 10 نقاط نكلوا عليهم. وقتها أعطيني آية في الكتاب تبين وقت صلاة الجمعة متى، صباح عشية في الليل متى. لا شيء، لا يوجد أي آية. مقدارها كم نصلي، الله يبين الصلاة المفروضة، نصف الليل كما بين في بداية الصلاة، نصف الليل وما يقارب نصف الليل، ثم بعد ذلك الصلاة التي فرضت بعد ذلك وهي أقيم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. يبين مقدار تاع الصلاة. الصلاة المفروضة تكون معينة بالمقدار. مقدار هذه صلاة الجمعة لا يوجد في الكتاب، لا يوجد لا آية لا نص، لا يوجد أي شيء. وقت قلنا ما كانش مقدارها غير موجود، بدايتها نهايتها لازم يكون نص من عند الله، آية تبين متى نبدأ هذه الصلاة ومتى تنتهي، من وين لوين. ما كانش من صباح العشية متى، ما كانش، لا يوجد. كذلك صلاة الجمعة هذه راهي ما نشوفوها كما الصلاة الأخرى، راهي مركبة من خطبة ومن ركعتين. صلاة الجمعة هذه راهي مركبة من خطبة وركعتين. إذن يجب أن يكون هناك نص من عند الله، آية تبين بأن صلاة الجمعة يجب أن تكون فيها خطبة، ونوعية الخطبة هذه بين النوعية. يمكن تعال الناس تسب الناس ولا تتكلم عن ماذا؟ تتكلم عن نوعية الخطبة. لأنك هذه الخطبة هذه تاع الجمعة تجد فيها أي شيء، السب الشتم من أي شيء، أي موضوع ممكن يقال، أي شيء تكلم فيها أي شيء، وهي صلاة. الكلام فيها عن أي شيء وهي صلاة. إذن يجب أن تكون هناك آية تبين بأن هذه الصلاة الجمعة يجب أن تكون فيها خطبة، أي صلاة الجمعة هي مركبة من خطبة وركعتين. صلاة الجمعة هذه صلاة الجمعة ما كانش هذه الخطبة، ما كانش لا يوجد في الكتاب، لا يوجد صلاة مركبة من خطبة وركعتين، لا يوجد، ما كانش. صلاة الجمعة هذه متى تبدأ؟ عندما راهي دروك راهم دايرينها، تبدأ عندما يقوم الإمام على المنبر ويبدأ ويشرع في الخطبة. من هنا بدأت الصلاة إلى أن يقيم ركعتين ويتم الركعتين.
إذن هذه هي الصلاة. تبدأ من هنا، يطلع من الإمام على المنبر إلى أن ينهي الصلاة. هذه هي الصلاة من نبدأ ونكمل. هذه هي كلها صلاة. الصلاة التي علمنا الله إياها هي عندها وجهة اللي هي القبلة. الصلاة التي نعرفها في الكتاب عندها وجهة قبلة. وجهة وهي القبلة. كل الناس تصلي في اتجاه واحد، كيف واحد يصلي هاك والآخر يصلي هاك ويجي آخر يصلي هاك؟ لا، يجب كل الناس تصلي في وقت واحد بمقدار واحد وبإمام واحد، والوجهة يجب تكون وجهة، لا يصلي أحد هناك من في اتجاه هذا والآخر، لا، بل كل الناس تصلي في وجهة واحدة وقد عينها الله وهي القبلة، مكة، الكعبة. إذن هذه صلاة الجمعة تبدأ من منذ أن يصعد الإمام إلى المنبر إلى أن ينهي الصلاة بركعتين. من هنا تبدأ الصلاة. يا هذا كيف المأموم الشاب الناس وهم في الخطبة موجهون نحو القبلة، يشوفوا القبلة، متجهين نحو القبلة، وإمامهم الذي يصلي بهم ويخطب بهم هو على المنبر عاطي ظهره للقبلة، مدبرا للقبلة، عاطي ظهره للقبلة، القبلة هاك، هو يشوف هاك، هذا الإمام لا يصلي بهم وهم في صلاة. هذه صلاة. نقولوا صلاة، نبدأ قولنا صلاة. الإمام يصلي الآن عندما يخطب يصلي. هل المأموم الناس راهم موجهينهم وراهم موجهين القبلة وهو راه عاطي ظهره القبلة؟ كيف؟ هذه كيف هي الصلاة؟ كيف؟ أعطوني كيف؟ هل الإمام عندما يكون في الصلاة يعطي ظهره للقبلة؟ ضف إلى ذلك إنسان من جاء وما لحقش على الخطبة، لحق على ركعتين وما لحقش على الخطبة، هل صلاته التي يصليها هل هي صلاة جمعة كاملة أم صلاة تقصير؟ وماذا يفعل عندما تنتهي الصلاة؟ هل يقوم لنفسه بخطبة أم يأتي بشخص آخر يخطب عليه أم لا شيء عليه أم هي صلاة تقصير؟ كيف؟ ما هي وضعية هذه الصلاة؟ أين تضعها هذه الصلاة؟ وما هي الآية التي تعطي له تمنحه هذه الرخصة إن كان يجوز له أن يصلي ركعتين فقط دون خطبة وقد أدى فرضه؟ أما ما هي الرخصة؟ الآية يجب أن تكون هناك آية تبين له ماذا يفعل. ضف إلى ذلك فرضيته عندما يفرض الله الصلاة على الناس فالناس يصبحون كلهم سواء، كلهم سواسية في هذه الصلاة، الرجال والنساء. لو أخذنا صلاة مثلا صلاة العشاء أو أي صلاة التي فرضها الله، صلاة الفجر فهي مفروضة على الرجال وعلى النساء، يجب أن يؤديها الرجال والنساء. صلاة الجمعة إذا كانت هذه مفروضة فكيف يفعل النساء؟ هل كل النساء يجب أن يذهبن إلى الصلاة؟ لأن الصلاة يجب أن يخطب عليهم إنسان، لا يمكن أن يؤديها شخص معين بمفرده،
وبالتالي يجب عليه أن يكون معه شخص آخر يخطب عليه. فماذا يفعل النساء في بيوتهم؟ هل يتركن البيوت ويذهبن إلى المساجد ليصلين صلاة الجمعة، وإلا وإن يصلين ذلك تلك الصلاة فقد تركوا الفريضة، أم ماذا يفعلون؟ هل صلوا صلاة الجمعة؟ الكثير من النساء لا يستطيعون فعل ذلك، عندهم أطفال وعندهم بيوت إلى غير ذلك، لا يستطيعون فعل ذلك، ولا يستطيعون صلاتها في البيت. ليس كصلاة الفجر وصلاة العشاء وغير ذلك، لا يستطيعون فعل هذا في البيت بمفردهم. فهل تركوا صلاة الفريضة؟ وماذا سيفعلون؟ يجب أن تكون هناك رخصة من عند الله. ما كانش لا شيء عن هذا في كتاب الله، ما كانش. الناس يتصرفوا كما يبدو لهم، كما يحلو لهم، لا شيء، ما كانش. سابعا، النصاب. هذه صلاة الجمعة اللي فرضتوها هم دايرين لها نصاب لكي تقام. كل طائفة وكل مذهب وكل الآخر دايرين عدد، يشترطون عددا لإقامتها. فمن يشترط 40 وآخرين كذا، يجب أن يكون عددا معين قالوا به الفقهاء في شتى المذاهب وغير ذلك لإقامة هذه الصلاة. وبالتالي العدد أقل مما اشترطوه لا يفرض عليهم صلاة الجمعة. صلاة الجمعة تسقط عن هؤلاء الأقلية. من أين لكم هذا؟ تفرض على بعض وتسقط عن بعض الآخر. هذه صلاة فرض. كيف ذلك؟ تفرض على بعض وتسقط عن بعض الآخر. الصلاة المفروضة ليست فيها هذه المواصفات. إذا سقط عن بعض يجب أن يكون هناك نص من عند الله، آية من عند الله، كما جاء في التقصير إلى غير ذلك. الرخص هذه تأتي من عند الله، لا تأتي هكذا هباء منثورا. إذن قضية النصاب هذه ما كاش في الكتاب. نقطة أخرى، ثامنا صلاة الظهر. هاكم كتصلوا صلاة الجمعة، تركتم صلاة الظهر. أين هي صلاة الظهر؟ وهل صلاة الجمعة هذه تنسخ صلاة الظهر؟ كيف؟ أين هي صلاة الظهر؟ وفي بعض مذاهبكم هناك من يصلي صلاة الجمعة وبعد ذلك يقوم فيصلي صلاة الظهر، وبالتالي في ذلك اليوم تصبح لديه 6 صلوات في اليوم. من أين لكم هذا؟ آية، نص من عند الله يقول بهذا. 6 صلوات، ولا هذه تنسخ هذه، ولا صلاة الجمعة تنسخ صلاة الظهر تلغيها. أجل نص مش هكذا، ليس هكذا عفوين تفعل ما تشاء. نص من عند الله يقول بذلك. لا يوجد، غير موجود. واحد ينسخوها
وواحدين يقوموا بها، وواحدين يزيدوا صلاة الظهر كما داير، واحدين يزيدوها وواحدين ينسخوها. صلاة العيد، أتكلم عن صلاة العيد. أولا العيد ليس هو من التشريع. أولا العيد في حد ذاته ليس تشريعا. العيد هو من الأمور الاجتماعية التي يمكن لأي شخص ولأي قبيلة ولأي شعب أن يجعل نفسه عيدا في أي وقت شاء، وأن يجعل نفسه كم يشاء من الأعياد. العيد ما هوش تشريع. يجب الإنسان يعرف هذا، بأن العيد ليس تشريع. العيد هو حدث ما لقوم ما يتوج بعيد. قال مثلا عندهم حدث معين يقول نجعل لهذا الحدث عيدا، يجعل ذلك عيدا. والسنة عمرها بالأعياد، عيد المرأة، عيد الأم، عيد الشجرة، عيد كذا، عيد الرجل، عيد الأعياد راهي منها وعليها. وهذا جائز عادي، شيء عادي. تستطيع أن تفعل أن تضع لنفسك أعيادا طيلة السنة كما تشاء. هذا ليس من التشريع. الأعياد ليست تشريع. هذا ما يجب أن يعلمه الناس، بأن الأعياد ليست دينا وليست تشريعا. وبالتالي صلاة العيد هذه الصلاة اللي داروها وأسموها بصلاة العيد هي من صنع الناس، ليس لم يأتي بها الله ولم يفرضها الله ولم يأتي من عند الله، وليس من فعل النبي، وليس من فعل النبي ولا أي نبي. لا يوجد أي نبي ولا نبينا ولا أي نبي شرع صلاة العيد. صلاة العيد هي الناس صنعوها، ولا هو رسول بريء من هذه. تشوف هذه الصلاة اللي دايرين لها العيد، دايرينها تقام بعد طلوع الشمس، من الوقت المنهي عنها عن الصلاة، بعد طلوع الشمس. الله يسبح قبل طلوع الشمس، ماشي بعد طلوع الشمس. بعد طلوع الشمس مكان وقع الصلاة، ما كانش، لا يوجد صلاة، لا يوجد صلاة. خلاص راك داخل في النهي دروك. في هذا الوقت ثم في هذا الوقت داروا هذه صلاة العيد، ويقولون عنها أنها نافلة. والنافلة لا توجد، لا تكون في النهار، بل النافلة في الليل. ومن الليل فتهجد به نافلة لك. يبغى يدير النافلة يصلي في الليل، نافلة عندك في الليل، ما كانش نافلة في النهار. لا علينا درعوا صنعوا صلاة اسمها صلاة العيد ويقولون عنها نافلة. لا علينا. ليس هذا هو النقطة التي أريد أن أتكلم عنها في هذا الموضوع. هذه صلاة العيد تشوف فيها التي جعلها الناس، والتي يقولون عنها أنها نافلة وليست فرضا. يقولون عنها أنها نافلة وليست فرضا. تخيل أن هذه الصلاة إذا صادفت يوم الجمعة فإن هذه الصلاة التي هي نافلة تلغي صلاة الجمعة، فتصبح صلاة الجمعة مستحبا. إن شاء الإمام أقامها، وإن لم يشأ لا تركها. وإن أقامها فمن شاء فليأتيها ومن شاء فلا يأتيها، فهي مستحب. من شاء فليأتي ومن شاء فلا يأتي. شوف، نافلة تلغي فرضا حسب مفهوم العام،
نافلة تنسخ وتلغي فرضا إذا وقع في ذاك اليوم. هذه نافلة تقع صباحا تلغي فرضا جعله في الظهيرة، وهذا الفرض يلغي ظهرا، صلاة الظهر. هذا الفرض يلغي صلاة الظهر. خبولات، أين لكم بهذه التشريعات؟ تصنعوا ذا غير تصنع حط، من أين لكم بهذا؟ لا يوجد، لا أي تشوف هذا الكم الهائل من المعلومات هذه من الآخر، تشوف هذا الكم الهائل، ولا هكذا شيء قليل عنه في كتاب الله، ما كانش هكذا ولو قليل هكذا لا تجد في كتاب الله، ما كانش أي أدنى دليل، هذا أدنى دليل ما كانش في الكتاب، ما كانش من صنع البشر مما أوحاه الشيطان إلى الناس. لو نجو للسؤال وهو رقم 10، أنا جبت 10 نقاط، نجي هذه النقطة العاشرة. لو فرضنا بأن النبي كان يصلي صلاة الجمعة، لو فرضنا معاذ الله أن يفعل ذلك ولم يشرع ذلك ولم يفعل ذلك، لا صلاة عيد ولا صلاة جمعة، النبي بريء من هذا. لو فرضا بأن النبي كان يصلي صلاة الجمعة، أي في كل أسبوع كما راكم تشوفون في كل أسبوع هناك صلاة وهناك خطبة النبي، أي عندما يخطب النبي في قوم وصلاة، معنى باللي أن الناس في ذيك المنطقة كلهم غادي يجوا لسماع تلك الخطبة، كل الناس صحابة وغيرهم، كل الناس كاع كل قريب من تلك المنطقة إلا ويأتي لسماع تلك الخطبة. هاي نفرض هذا كل الناس تسمع، كثير من الناس الصحابة كلكم مجموعين، كثير من الناس يسمعون، نفرض وفي كل أسبوع خطبة، في الشهر 4 خطبات، في العام شحال عندك 50 خطبة، 50 خطبة ولا أكثر من 50 خطبة في العام، أكثر من 50 خطبة في 10 سنين، أكثر من 500 في 20 سنة 1000. إحنا ناخذ 1000 في 20 سنة 1000 خطبة للنبي، والناس كل يسمعوا، كثير يسمع هذه الخطبة، خطبة واحدة وكثير منهم يسمع فيها. أعطونا جيبونا خطبة واحدة برك من هذه 1000، جيبونا خطبة واحدة تاع النبي، هاي جيبونا غير خطبة واحدة برك، خطبة واحدة يسمعوا فيه كاع هاد الناس، وهذا الكم الهائل من الخطب والناس كل تسمع. جيبوا لنا خطبة واحدة تاع النبي، جيبوا لنا خطبة تاع جمعة ولا خطبة العيد ثاني، جيبوا لنا، أنا ننتظر فيك، جيبوا لنا. ما كانش
الناس كتصنع، الناس كتسمع، الناس كتصنع. ما كانش غلط، ما كانش، ما كانش. يجب أن تفكر كيف الخطبة هذه اش غايدير. الناس إذا كانت الناس تجي للصلاة صباح في الصباح ومساء، صباح عشية، يجوا صباح يصلوا، نفرضوا باللي الناس تجي تصلي صباح، عندما يأتي الناس ويجوا يصلوا يقعدوا 40 دقيقة وهم يصنتوا يسمعوا، يتصنتوا يسمعوا في كلام الله. كلام الله هذا خطاب تاع الله تعالى يخطب، الله تعالى يتكلم، الله تعالى يخطب، الله تعالى ربي يخطب، ربي يتكلم. ساعة قريب، مقدار قريب 40 دقيقة، 45 دقيقة، حوالي 45 دقيقة في الصباح، وبعد ذلك في العشية ساعة ولا ساعة وشي. صباح مساء يسمعوا خطاب تاع الله تعالى، لأن القرآن كلام تاعهم هذا في ذلك الزمن. القرآن اللهجة تاعهم كيما ما يتكلم مع غيره، أكثر من ذلك. القرآن كلام اللهجة تاعهم، يعني كل الناس تفهم الهضرة. هذا كلام كيما الشارع. الكلام اللي تسمع في القرآن هو الكلام الشارع في الخارج نفس الشيء. ما كانش قال هنا كلام تسمع بلغة نفس اللغة، اللسان تاعهم هذا هو اللغة تاعهم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم، نفس اللغة، ماشي هذه لغة وحدها وأخرى لغة. اللغة تاع القرآن هذيك واللغة اللي يتكلموا بها في برا والنساء هي لغة واحدة. هذا الكلام تاع القرآن كلام تاعهم، اللغة تاعهم مفهوم تماما. ما كانش تقول لي ماشي نفس الكلام. تخيل أن خطاب تاع الله تعالى يقع يوميا، صباح 40 دقيقة قريب، عشية ساعة قريب. هذا راه نسمعوا في القرآن الخطاب تاع الله تعالى، نسمعوا فيه صباح وعشية يوميا كلها. هاتين كيف غادي يزيدوا يديروا خطاب في الظاهرة. ما فائدة هذا الخطاب وكيف وما حاجته؟ كيف هذا الخطاب تاع الله تعالى عنده صباح وعشية بمقدار كافي يسمعوا فيه. هذه اش يديروا به؟ يجب يديروا خطاب في الظاهرة. ما فائدة؟ ألم يكفيهم هذا الخطاب صباحا ومساء؟ ألم يكفيهم ذلك هذا الخطاب حتى يحتاجوا إلى خطاب آخر؟ كيف؟ لو كان جانا الناس يصلوا دروك، كان جاوا الناس يصلوا الآخر، الخطاب تاع الله تعالى عندهم صباح وعشية. بس تشوف بلي الخطاب هذا لا أصل له، لا أصل له. ما سيشبع الخطاب الصباح، تسبع خطاب الصباح، تسبع خطاب العشية من الله، خطاب تاع الله تعالى. لا حاجة لهم بذلك، لا حاجة لهم بذلك. إذن ختاما كي تشوف باللي هذه صلاة الجمعة اسم تاعها صلاة الجمعة، ولا أي مواصفات منها ما كانش من الختام، ما كانش. تشوف باللي يديروا صلاة العيد صنعوها نافلة تلغي صلاة الجمعة، وخطاب تاع الله تعالى يندر ما يلغيش خطبة تاع إنسان يقوم بخطبة، ما يلغيش خطاب تاع الله تعالى. لا يلغي خطابكم